ايوه وشو؟ ليش بنخزن احنا باليمن؟ اي ليش صدق؟ والله وغلاوتك ما اكذب عليش. ايوه. يعني اللي بعدين اللي تعال يا ابو يعني عماد، بدينا كذب، انت تقول باليمن وانت بامريكا، شلون؟ ايوه لا no. شلون؟ أنا في أمريكا. شوفي هذول ب 5000 دولار، معناها هذه 5000. ايوه. والله ما اكذب عليش. ايوه. ليش؟ ليش؟ لانه يا جتني معلومة عنك. سارونا. شوفي جتني يعني معلومات عنك يا ابو عماد، تدري؟ ايوه شوفي. عندك بقاله بامريكا يقولون. 41. 41 بقاله؟ الحمد لله من فضل الله. ما شاء الله يا جماعة، ال double لا يروح ال double. بس كفو الهلاوي، كفو كفو. ما اشتريش. ايوه. يدوني قات هدايا. ايوه. المحبين يدوني قات وهذا هدايا. تو ب 5000 دولار. طيب شلون؟ هاي راح احكم عليك، راح احكم عليك يا زوم. واحد. كفو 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 الهلاوي. هاي. اسمع اسمع الحكم. تعال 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 ابو عماد، اول حكم، اول أيوة. حكم تخلي شخص يشتري من البقالة ب 100 دولار ببلاش. لا انا ابغى ايش؟ انت شاري قات ب 5000، حكم تنفذه. لن حكم. تفوزي، لن حكم تفوزي. راح اللي واللي شوف. هاي. شوف شوف ايش راح يصير، شوف. خلاص 50 دولار، يلا 50 دولار، 50 يا ابو عماد. شوفي شوفي. شوف شوف شوف. لا تحلمي بالفوز. الحياة. easy easy الهلاوي واقطع. easy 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 easy. الحكم اسمع، طلعت بخيل يا ابو عماد. ايوه يا ابو عماد طلعت بخيل. لا والله. ها الحكم حاضر. تخلي واحد يشتري من البقالة ب 50 دولار ببلاش. غيره. غيره هو حكم واحد بس هذا. ما فيها قصيدة ولا أغنية ولا أشعار. ما في غيره. أبيك تكسب أجر ونكسب معك أجر يعني. مو أنت ما اكسبي شاء بي الله أجر يعني. واقربي. اكسبي بي أجر واقربي. إذا اشتيش بالأجر. اشتيش بالجنة اقربي. شلون؟ مو أنت تقول عندك 41 بقالة؟ خلاص. أيوة. واحد، إيه واحد ما يفرق. هاي. لا يجحفل لا يجحفل لا يجحفل يا جماعة، لا يجحفل. كفو كفو هلاوي، كفو كفو. راح راح ابو عماد easy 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 easy. ابو عماد easy. على راسي اغمس. يلا قلت لك تخلي واحد يشتري من البقالة ب 50 دولار. لا ببلاش. ما هي انت عارفه الليلة خميس وغدوه جمعه، ما تشي قران، ما تشي بسمعي قران. ايوه. اقرا، قلتي اقرا. ايه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله يبي يطلع الجن اللي فيني. الرحمن الرحيم. وجاء رجلا من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله عليك، صوتك جميل والله. وأنت أجمل يا حبيبي. بس أنا ما حكمت عليك تقرأ قرآن. أي أنت أنا بس تطلع الجني اللي فيني. لا، قلنا أجر. بس لأنه بكرة أجر. بس الحكم حكم تنفذه. $50 يعني $50. أنا نفذت. كان وقت لا فيني. لا أبو عماد. كان وقت فيني وأنا بأول آية. أبو لا قرآن، أنا ما أوقفك، قاعد تقرأ صلي على قرآن. النبي. عليه الصلاة حاضر. والسلام. اسمعني. حاضر، صلي على النبي. عليه الصلاة والسلام. اسمعني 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 اسمعني. أقرأ صلي على لي النبي. سورة الضحى. صلي على النبي، صلي على النبي، صلي على اللهم النبي، صلي على صل النبي. وسلم وبارك يلا، عليه من نفذ. اليوم حكم لا يوم حكم الدين. حكم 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 حكم. ماسكة معك أنت حكم. يلا 50. اسمع، بعدين شلون تقرأ قرآن وبفمك منكر؟ ها؟ عادي، هذا مش منكر. لا، الله هذا يرحمه. منكر، هذا منكر، هذا منكر. شلون تقرأ قرآن وبفمك منكر؟ لا، والله ما منكر. لو تلقيه كيف يخليه واحد. اسمع اسمع. سامع. حكم تنفذه. لعيوني. تسلم عيونك. اسمع، الحكم $50، تخلي واحد يشتري من 41 بقالة واحدة يشتري والله منها ما بخمسين يستاهل. دولار. والله ما يستاهلوا، لو شوفي كيف بيعاملوني والله. أيوة، واحد عربي. ها؟ خلاص، واحد عربي. إذا جاء بس يكون أيوة. إذا إيه، أنت عندك وريني. لو أنا في مكتبي. أيوة. والمحل بعيد شوية. أي نفس بقرة اليهود عشان ما يجي مواصفاتها. أيوة. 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 نو، أنا مستودع العمليات. أيوة يا جماعة، كبس الدبل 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 يا جماعة، الدبل الدبل، مو الدبل، ال score double راح. كبسوا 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 كبسوا. أيوة يا أبو عماد. عيونك قاتلت لي، قتلتيني، أنت قتلتيني خلاص. بالله قتلتك؟ أيوة. كيف؟ وش مشاعرك؟ مشاعري؟ يا جماعة كبسوا. أيوة أيوة. يعني كفارس عظيم. أنا داري، أنا داري. $50 لأنك مو قادر رئيس تطلعها يا قيلة. بخيل. أيوة. لا والله. ها. لو كان لك ها. لا أقلع روحي. الله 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 عليك. شكرا لكل الداعمين. الحكم على 10,000. أيوة. وش قاعد تشربه هذا؟ وش قاعد تشربه؟ هذا مخلط. مخلط وشو؟ مخلط. أيوة. حق عنب. إيه. الحكم الأول ترجع لي $50. أرسلها لك من حالي وفوقها 10 50. لا لا لا، أقول شكل حكمك الأول تقول رجعي لي $50. لا مسامحة. ما اقدر احكم على قلبي. ايوه. انا لو فزت عليك ب score قوي بخلي تشيل اللثام. قلت لك انا ما اشيل الكمام يا جماعة. كيف والله لو يجي score قوي لاحكم عليك. كيف ليش؟ انت عارفه ليش؟ ليش؟ كيف ليطمئن قلبي. ليطمئن قلبي. ايوه. يا جماعة قفلوا ال double، قفلوا ال double، قفلوا ال double، قفلوا ال double. ممكن اقول فيش كلمتين من الشعر؟ تفضل. يا جماعة ال double، ال double، ال double، قفلوه. 70 70 70 70. ايوه قفلوا ال double. لكن ايوه حملنا الباس. ايوه يا شارونة. ايوه. انت متزوجة ولا؟ لا. ايوه. شارونة كم يعني عمرك امانة؟ ما ارد على اسئلة شخصية. ايوه ايوه. عمري 26. 26. ايه. شارونة هل تبحثي؟ ايوه. عن حياة مطمئنة؟ ايوه. وقلب دافئ. ايه. ايوه. يحتضن مدى الحياة؟ ايوه. ونعمة. وبعدين؟ يعني نعمة كبيرة من الله. لا أنا أبحث عن حياة مجنونة يا أبو عماد. كل شيء فيها. أنا أبي حياة مجنونة غير مستقرة. أبحث عن حياة مجنونة غير مستقرة. والله ورب البيت. وشو؟ أنت كنتي إذا قلتي بالجنان بلاشي 70 جنيه. أيوه جماعة. جيتي هل تعرفي كلمة عضروط؟ أنت عرضت علي الطمأنينة. الطمأنينة والجنون والطفولة والبراءة السماحة والشيطنة. أيوه. والملحنة. لا لا أنت مو مناسب. لا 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 أنت مو مناسب لي. أنت قلت أنا ما أبي طمأنينة. أنا ما أبي طمأنينة. أنا كنت أمزح، أنا إيش من طمأنينة إيش من طلي، قل أنا رجال مجنون. بعدين يا أبو عماد أنا مسيطرة. والله. ما أبي أحد يسيطر علي. بالعكس. أيوه. بالعكس. شوف. أيوه. أنت خيلة وبدها خيال ما يرحمها. أيوه. الخيل كلما طالت الطريق كلما يزيد. اسكت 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 يلتفت الى الفارس. لا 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 انا خياله. ارحب يا تاج. انا خياله، انا مو خيل، انا مو خيل، انا خياله. تسمع؟ انا خياله، انا خياله. جيبوا لي خيال على الاطراف. اي والله وين خيال الاطراف يا جماعة؟ احد يتدخل. قلت يا بردة الظل. يا جماعة يا بردة الظل في قلب الذي. ايوه. يا بردة الظل في قلب الذي بظلها قد تراخى واستظل. يا بردة الظل. ايه. في قلب الذي بظلها قد تراخى واستظل، حبيت واشتقت وادمنت الهوى وما القلب سوى حبي عمل. الله الله. ملاعبي. الله. ملاعبي. أيوة. فيه كم صار الظبا فيها وكم ورد فيها قد نفل. الله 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 عليك يا ابو عماد. الله الله الله. حكم 10,000 يا جماعة. كبس كبس. كيف الكلمات؟ كيف ما فهمت ولا شيء. ايوه. جبتها الوحدة في سنترال بارك. اها. طاح الكأس من ايدها حق الماء. اها. ايوه. وباستني بوسه قوية وعزمتني وجننتني. يا جماعة اللي عند ابو عماد نطلبه $50، سجلوا. نطلب ابو عماد مديون حاليا يا جماعة، نطلبه $50. فين داعي؟ فين داعمين اليوم؟ يا اللي عند ابو عماد نطلبه $50 ترى. سارونا. أيوة. بسأل سؤال اخوي. اتفضل. ارحب ابو خالد عتيبي. الله يفضل أيوة. عليك. ايوه. ايش امنيتك في الحياة؟ مثلا امنيتي في الحياة، امنيتي والله السؤال صعب. وش امنيتي بالحياة؟ خليني افكر وش امنيتي بالحياة. يعني كل واحد عايش على امل، ما هو امل؟ خلاص تصدق يا جماعة الدبل، حققت كل امنياتي، كل امنياتي تحققت. مثل ايش؟ ما هي اكبر امنية تحقق في حياتك؟ كل امنياتي تحققت، يعني كل شيء شوف. كل شيء ابيه حققته. الحمد هم لله الحمد شيئين لله الحمد لله. هم شيئين أيوة. في الدنيا، ايوه هم شيئين فقط في الدنيا، ايوه ايوه تفضل. اذا تحققوا معش فانت في نعمه من الله. اللي هم المال والبنون. المال والبنون. الجماعة دبل شفت المال شفت شفت والبنون. شفت شفت اني شوفي. شفت اني فهمتك. شفت أولاً يا جماعة الدبل الدبل حكم من 10,000 خلينا المال. نحكم عليه. ايوه. ثم البنون. هذا البنون عندما ياتين من رجل تحبيه أيوة. ويحبش. إيه، سبحان الله السوالف تدور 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 ترجع للرجل، ما ادري ليش. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ايوه بعدين والمال ما ايش الذي يدي المراة؟ يديها المال، ايوه يديها ويدي أيوة. ابوها يركعها، بعدها تظهر له كل شيء. اني والله كنت احبك، اني اموت فيك. بعدين معاش كنت مهم. معاش كنت قصدك انه البنات يحبون الفلوس؟ يا اكيد يحبين. اي مراة ما تحب الرجل الا اذا كان فيه كل الصفات. انا اوريك، راح افكك القات من مخك. انا اوريك. اتحداك اتحداك انت وكل راح اللي عندك. افكك القات من مخك. ارحب ابو خالد. راح افكك القات من مخك. شوف يا ابو عماد. ليش والله يا- تتحداني؟ والله يا سارونا، والله ما اكذب عليك، ايوه اني اشوف نساء جميلات. انتم يا الله. رجال تتزوجون على طمع اصلا. لا ايش من طمع؟ انت تبحث عن سيده، تبحث عن سيده عندها مال، قلدش الله على تبحث عن سيده عندها مال. حاشا لله. ايه حتى الحين يقول ما بيتزوج الا موظفة، ولا عندها فلوس، ولا وارثه، ولا عندها business. اقسم بالله ولا اله انت قبل شوي تقول عزمتني سيده، عزمتني سيده، انت تقول والله ما اقبل على نفسي انا. ايوه ما عمرك قلت عزمت سيده. لا صلي على النبي. ايوه عليه الصلاة والسلام. النساء هن امانه. ايوه هن امانه. قال والذين هم لاماناتهم وعهدهم راعون. متى اخر مرة دفعت الحساب ابو عماد؟ انا مستحيل. أيوة. مستحيل اقبل. أيوة. اتزوج امراة واخليها بتشتغل، عيب. عيب علي والله. طيب متى اخر مرة دفعت الحساب؟ اي حساب؟ حساب حساب $50. يا جماعة اللي عنده ابو عماد ترى نطلبه $50. والله اليوم يدفع الحساب يومي. ابو عماد نطلبه $50. قلت لك اليوم راح افكك القات من مخك، انا اوريك. انت عارفه يا سارونا مرة واحدة شكله قاعد بالسنترال بارك يتصيد النساء الثريات. مرة واحدة. انت تصيد النساء الثريات صح؟ صح؟ مرة واحدة صح؟ ايوه. ايوه. واحدة حبتني وبعدين بترويني انها شغالة، اجابت لي الشيك. ايوه. قالت يا ابو عماد ايوه. حسابي مبند في البنك، ايوه. اخذ لي هذا قلت لها يحبك. ايش هذا؟ أيوة. يعني تطمعيني انك بتستلمي 500 دولار. ايوه. اخذت الشيك ذاك قطعته. ايوه، يعني ما تهمك الفلوس. أنا قلت لها ما اتاني الله خير مما اتاك. فتحت لها ايوه. الخزنة. ايوه. لا شوفي خير، انا بدور على الطيبة والحنيه ايوه. والجمال. طيب حلو. ايوه، كبسوا يا جماعة. أيوة. الحكم يعني 10,000. ايوه. اديني الصبح. تعال، لكن السؤال يا ابو عماد، بعدين السؤال هل اعطيتها من الخزنة ولا بس شافتها من بعيد؟ اعطيت. كم اعطيت. كم سنت؟ ها يا ابو عماد. شوفي، انا عندما اعطي انسان بدون ما يعرف انه انا اللي اعطيته. ايوه. ارميها امامه. ايوه. بدون ما يحس انه انا اللي رميتها له. يا اللي عند ابو عماد ترى نطلبه 50 دولار، ابو عماد مديون ب 50 دولار. لاجل ما يدل، لاجل ما قبل يدل. يا جماعة قبل. ما شاء الله عليك. اي والله صح فعلا. double يا هكذا. جماعة قبل ال double، حكم 10,000. ما شاء الله عليك. ايوه. ايوه. فين داعمين اليوم؟ مكلنا حتسارونا حتسارونا. يا جماعة كبسوا حرام 1000 وما في أحد، والتكبيس 100 بس. كبسوا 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 سارونا. كبسوا. ايوه. هل تفضل. عمر الاخت سارونا حبه؟ هل حبيت؟ تفضل، ايش قلت؟ هل تورطتي في حب مرة؟ تورطت؟ انت تورطت؟ no no انت. انت حب، انت تورطت؟ هل الحب no، ورطة؟ انا عمري ما حبيت. هل الحب ورطة؟ الحب ورطة. أي نعم. انا ما زلت متورطة في حب. ورطة. شيك لهذا شيك. السبب. ايوه. انا عمري ما حبيت. صحيح. ايوه. انت عارفه ليش؟ ليش؟ لان الله تعالى قال واتوا البيوت من ابوابها. اها اي تدري ليش؟ تدري؟ لا لا لا، انا اعلمك، انا اعلمك، انا اعلمك ليش ما حبيت. لان الحب مكلف، يخسرك فلوس. وانا ذكي، انا ذكي محافظ على حقي، محافظ على قلبي. لا انت بخيل، انت بخيل. قلت لك راح افكك القاتل بمخك. لانه شوفي ايش اعمل بالبوسه؟ لما تجيب لي بوسه، طيب انا مو لعيب بالبوسه. اها. ولنفرض ايوه. والعياذ بالله اني وقعت معها مرة ولا مرتين وهي تاكل حقي، ما حاجتي فهو اشتري السيئة بمالي؟ اشتري غضب الله بالمال؟ انت قلت تصيد النساء الثريات. كفو كفو نايف. لا انت انت قلت بالفطرة. تصيد النساء الثريات. انت لا قلت هذا رزق انك تتصيد النساء من الثريات. عند الله. شوفي انا عشت يتيم. اها. انا عشت يتيم. ايوه. شيك شيك، تبكي صدق؟ انا عشت يتيم يا سارونه. شفت اني انا فككت القات؟ انا أيوة. عشت يتيم. صادق ماتت انت امي تبكي. وانا طفل صغير، وابي مات وانا طفل صغير. ايوه. بعدين ايوه. ايه. ربيت. ابدا جولة، ابدا جولة، ابدا جولة. طيب. الدجاجات. كنت امشي حافي القدمين. ايوه عشان تبدا جولة وانت حزين. ايه. كنت بعدين؟ امشي حافي القدمين. ايوه. ايام وسنين. ايه. انت عارفه انه ايام مرة العيد وما عندي ثياب البس. ايوه. بعدين رحت انام وكان عندي ثنتين بقر. ايوه. ما شاء الله. خمسة كلاب. عندك بقر، عندك بقر أيوة، حق أمي. وحافي ايش؟ حق امي. ايه. حق امي. امك. ايوه. انت رأيت. يتيم منية، انت يتيم، ايش فيك؟ ايوه كنت يتيم. كذبة غير محبوكة يا ابو عماد. ايوه. بعدين أيوة، حلمت كمل. بامي بليلة العيد. ايوه. وابي وهم يجوا يلبسوني ثوب، قالوا لي البس. أيوة. لبسوني، اكلوني. ايوه. وشربوني ولاعبوني بليلة العيد. ايوه. وصحيت من نومي شفت اني لابس ثوب جديد. كنت ابكي بدور امي وابي، بقول فين امي فين ابي؟ وهم يقولوا لي ابوك وامك ماتوا. قلت لا انا امي لبستني الثوب امس بالليل، فين امي؟ ايوه. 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 الدبل يا جماعة. يقولوا اني المهدي، بس ما قد دقيتها، ما قد تكلمت قفل فيها. الدبل يا جماعة. ايوه. انت المهدي يا جماعة، الدبل. ايوه. يقولوا قفلوا الدبل يا جماعة، قفلوا الدبل. انت المهدي الحين. يقولوا. كم عمرك ابو عماد؟ 43. 43. كم عمرك ابو عماد؟ 43. طيب المهدي يظهر عمره 40، يعني انت مو المهدي، انت 43. حرام وطلاق النعنع. حرام وطلاق النعنع. عنده هنا. المهدي يظهر عمره 40 وانت 43، خلاص راحت عليك، راحت عليك. حاول مرة أخرى. وكلمت بها ناس. ايوه. انك ايوه. أيوة. بعدين ايوه. هو يقول هذا المهدي. ايوه. يخرج وقاع عمل كل الجرائم. ايوه. يعني مجرم كبير يكون، وبعدين يتوب توبه صالحه. اها. وهذه حقها الامارات. انت مجرم يعني؟ كنت. يتوب وعمره 40، ها؟ ويصير مهدي وعمره 43، بس انت عمرك 70. انت عمرك 70. الاعمار بيد الخلاق العليم. طيب انت عمرك 70. انت مو الا باذن ربها. اكيد اكيد. اسمع، انت عمرك 70، اعترف. لا. يعني حتى لو كنت بالسبعين. اذا اسمعني، يعني اذا تبي تملي الارض عدل، اسمعني، اذا تبي تملي الارض عدل يعني باقي لك سنة واحدة. وعيش. باقي لك سنة واحدة عشان تملي الارض عدل. انا املأت الارض عدل وانسانيه ورحمة. انا اديت للناس تاشيرات. ايوه. منحت الناس حبي.